دار العريس. وليه؟ سكر ثمك انت. انا بدي خطيبي يلا. شو نعمل لك يا خالي؟ اذا بدوش يعمل زي ما بدنا. وشو جابره؟ يا زلمة خلص، ولك احنا بدنا نحل مشكلة. خلص عاد، ولك خلص. بدي ايدك ابو ابراهيم. يا زلمة خلص. بدي ايدك. ولك زعل. يا زلمة خلص. اذا بدوش يمشي زي ما بدنا يطلق البنت. ايه ولك شو يطلقها؟ اسم الله عليه. ولك حكي الناس، حكي الناس. ايه قلتم يا اختي طار العريس. ليه طار العريس؟ صوتك ولك صوتك.